الحمد لله. بس حاسه في حاجه ناقصه كده، مش عارفه ايه هي. ايه اللي ناسيه يا جعفر؟ يا حاجه ده يوم يا حاجه واحنا هنهاجر. بس يا حاج ما تقاطعنيش بقى يا حاج عشان افتكر بقى. حله المحشي. حله محشي. النهارده بقى يا اصحابي بقى خليكم معايا كلكم كده عشان اصور لكم. شكلكم ايه بقى؟ حواركم مطول. لما تخلصوا بقى هيه واخيرا هنروح مصيف. لوي الحقني يا حاج، الحقني يا حاجه. ايه الحق يا حاج، الحق. بس سيبي كده. لا هتقع منك يا حاج، هتقع يا حاج. انت حاطط يا حاج جوه في ايه؟ هيه احي المحشي راح. دماغي يا بولس الكلب. خد يلا. اترزعي بقى كده بقى. ودلوقتي زي ما انتم شايفين كده بنحط الشنط في العربيه بقى عشان نروح. وكالعاده هيه اقعد جنب الكرسي، اقعد جنب الشباك واقطع اول الكرسي. ايه ده خد هنا يلا، قوم يلا. ايه يا حبيبي في ايه؟ لا انا خلاص قعدت مش هنزل. طيب ماشي يا عم. ولا بولس ولا ايه عايز ايه؟ تعالى يا عم اقول لك. لا يا حبيبي انا عارف الطريقه بتاعتك دي. لا يا حبيبي انا مش هنزل عشان تيجي تقعد مكاني. يا ده عشان ما حدش يسمعنا، عشان ما تسمعناش هنعمل مقلب في البيت ام كرش. جدع ماشي استنى جايلك. ايه زي ما انت هنا بقى، خليك بقى واسمع بقى وركز معايا بقى. يلا يا عبيط. انت عيل بارد، شايف يا بابا؟ خلاص بقى اركبوا اي حاجه بقى، اركبوا اي حاجه بقى، يلا خلينا نمشي بقى. هي حاجه فيها حاجه. الصبر انت بس يا حاج، انا مش عارفه الكرسي ده احطه فين. هو في مكان في العربيه؟ ما تحطيه على رجل احسن. طب تصدق فكره؟ مالك فكره ايه دي؟ خش اركب انت بس كده، اركب. شوف اخرتها اهو. بس اثبت لي بقى كده يا حاج بقى. اوعى كده. وده انا اسوق ازاي كده؟ بس كده الحمد لله. اسوق يا حاجه، مش هنهزر بقى يا حاجه، انا كده هعمل حادثه بيكم، مش هناخده معانا. بقول لك ايه يا حاج، هناخد الكرسي ده يعني هناخده، انا بقول لك اهو. بس انا عارف صداعك، انا هحلها. ولما يقع بقى عيب بقى يا حاج بقى، قلت لك هاخدهولك. يلا توكلنا على الله. بعيون جحيلة وجليلة دي للكحيلة. هو احنا فين يا حاج؟ هو انت عارف الطريق؟ ما تفتح الجي بي اس يا حاج. لو قلت الكلمه دي تاني هقتلكوا واقتل نفسي. انا بقول لك اهو، انا الجي بي اس. اسمع يا اخويا وفرفش، اسمع. طب ما هات لنا حاجه احسن نفرفش احسن من اللي انت مشغله ده. ما عنديش غير ده. بس سيبونا انا الطلعه دي بقى. انا كده لقطت بلوتوث. ايه ده؟ اديله ايه؟ على الصداع، انا قلت من الاول مصيف هيبقى صداع ده. اسكتوا بقى. ايه ده يا حاج؟ هو احنا فين كده؟ انا عارف يا حاجه. امال مين اللي يعرف يا حاج؟ احنا تهنا؟ اتقال انت بس دلوقتي تشوف اي حد معدي بس نساله دلوقتي. بقول لك ايه يا نجم؟ ايوه. بقول لك ايه، هو الشاطئ من انهي ناحيه بالظبط؟ دخلت شاطئ ايه يا عم اللي انت جاي فيه هنا؟ ده انت تلف كده وترجع الناحيه الثانيه تمسك الطريق. طب بس اسكت. تمام. بس كده عرفت؟ انت تايه ولا ايه؟ هو في يا عم؟ خلاص يا عم اسكت. يبقى شكلك تايه. يا عم لا اسكت. لا انت شكلك تايه. يا عم ايوه تايه. الله يخرب بيتك يا عم. روح يا عم، مش عايز حاجه منك. خلاص يا عم، ادي اخرة اللي يعمل خير، يكش العربيه تعطل مكانها ما تمشيش. يا عم روح بقى يا عم. ده ايه ده؟ ايه بقى؟ إيه؟ ما قلت لك افتح الجي بي اس من الاول. انا سامع صوت جمال، مش سامع صوت موج خالص. ده ايه ده بقى؟ ده مصيف عم الخفيف، مش ناقصاك هي. الله. وزي ما انتم شايفين كده احنا بقينا في الصحراء، ده كده ما بقاش مصر. بس خلاص انا مش عايز كلام، انا عرفت الطريق. ربنا يستر، ربنا يستر. ايه ده؟ ايه الصوت ده؟ في ايه؟ مش عارف، هنزل اشوف في ايه. ايه بقى؟ في ايه يا حاج؟ الكاوتش ضرب يا حاجه، الكاوتش ضرب يا حبيبتي. يلا باسم بيه،
يلا باش شرفنا تحت يلا. لا لا انا مش قادر انزل، انا حلو هنا. لا يا حبيبي ولا بعزم عليك. يلا حبيبي تنزل لي انت يا بولس. يلا يلا انزلوا تحت. ايه؟ بس خلاص كده يا حاج، ظبطت وزي الفل يا مسهل. طب يلا بينا يلا يلا اما نشوف اخرتها. يا مسهل. بس الحمد لله وصلنا الشاطئ اهو قدامنا يا عيال. ايه رايكم بقى؟ هنهزر ولا ايه؟ ده راحوا فين دول؟ هي ايوه بقى. الله اخيرا جينا يا حاج. العب بقى، ده انا هنام هنا النهارده. يا ولادي خدوني معاك يلا. لا بس هلا على النبي. بقول لك يا حاجه هات المايوهات بقى. طب خليكم انتوا هنا وانا اروح اجيبهم واجي. يلا بقى يلا. بص كده وبهدوء يا حاج. خش عليا قولي المصيبه قولي. انا نسيت شنطه المايوهات كلها. احي والله لا انزل كده بس كده. وانا كمان هنزل كده. يعني انت عاجبك كده يعني جايين المشوار ده كله عشان ما انزلش؟ طب مش نازل عشان ترتاحي. ما انا هقعد معاك يا حاج اهو. تعالى بس كده. فانا هصور لكم احلى فيديو يوميات العيله نازله البحر بالهدوم بتاعتها زي ما هي. عاجبك كده يا حاجه؟ ادينا كده في الاخر في البحر اهو، ولا نزلنا ولا نيلنا؟ يا حاج ادينا قاعدين اهو مع بعض يا حاج والبحر قدامنا وهروق عليك دلوقتي. ده ايوه كده اي حاجه تنفع. اديني كوبايه. ايه ده ايه ده؟ تبهيم يالا انت هو يالا. بس يالا كفايه كده يالا انا مش قادر. انا هطلع اقعد بره شويه. استنى طب خدني معاك هطلع اعمل بيت رمله. يا حاجه جايبه لنا اكل ايه بقى ناكله؟ عيب عليك بقى يا حاج، ده انا عامله لك اكله هتاكل صوابعك وراها. ايوه بقى كده بقى دلعينا. خش عليا. انا ما تعبتش كده. حلو هنا. فيها بت الموبايل وقع. يخرب بيتك. قوم يا حاج بسرعه يا حاج شوفها. وقع فين يا بت؟ وقع فين؟ احي الحاج الحاج بيغرق. الحقوا يا عيال. الجو جامد قوي قوي. ايه ده ايه ده؟ ايه ده؟ يا لهوي يا لهوي الموبايل. حول الله يخرب بيتكم واموت. بس نحط دي كده بقى. ايه ده؟ الحمام خد الاكل كله. الله يخرب بيته. التليفون ما بقاش شغال خالص. نهار اسود. على اخر الزمن هيحصل فيها كده. العيال بهدلوني. يلا نمشي يلا. مفتاح العربيه مع مين؟ لا مش معايا. ولا معايا ولا معايا. امال راح فين؟ انتوا هتستعبطوا؟ بقول لكم ايه، انا خدت شويه صور ايه طرش. يا عم انت صور ايه وزفت ايه؟ دور على المفتاح يلا الله يخرب بيتكم. هيكون راح فين ده؟ ده مالهم دول؟ ايه ده؟ اتفرج انا على الصور بتاعتي.
ايه؟ الصور كلها جامده. ايه ده؟ انت بتبص؟ انت اللي حطيت المفتاح في بيت الرمله ده كده؟ اه يا بابا، انا يا بابا لقيته مرمي كده هناك، ما اعرفش بتاع ايه، رحت جاي خدته ده مفتاح العربيه، ده انا هموتك يلا. ايه؟ ما اعرفش والله. رحله ما تمناهاش لألد اعدائي. انا شايفه ان انا بعد كده هي شنطه واحده الم فيها الليله دي كلها. التليفون بتاعي باظ خالص. انا قلت احنا لو كنا نمنا في البيت كنا استفدنا احسن من المصيف اللي احنا طلعنا على الفاضي. طب ايه رايكم المره الجايه بقى نروح الملاهي؟ اخلص. رحله ما تمناهاش لألد اعدائي. كنا استفدنا احسن من المصيف اللي احنا طلعنا على الفاضي.